السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي قناه تحديات المراه العامله سامي ساره. اليوم جيت نقدم لكم كيفاه ندير انايا لاكيش تاع السلق بلس البويون، حاجه خفيفه بون شويه تشد اليد مي الدراري يحبوها. دونك انا كي نخدم راني نخدم قيس دو غروند كيش، وحده نخليها للعشاء وحده نخليها للدراري للفطور. نبداو بسم الله على بركه الله. دونك عندنا في الفرينه هنايا عندي 700 غرام. اللي حبت دير تقدر دير نص الكميه، داكوغ. اللي حبت دير 500 غرام قولها كيفاه. هذا نديرو لها ملح وشويه تاع الخميره، ملح وشويه برك تاع الخميره ماشي بزاف. نقطعو لها مارغرين تكون بحراره المطبخ. نحيتها قبيله. اللي عندها غوبو تقدر دير كلش في الغوبو، تجيها اسهل. وانا درت لكم هاد الطريقه باش تشوفوا باش تفهموا. اللي ما عندهاش غوبو تقدر ترياليزيها فاسيلمون. عندي شويه تاع الزيت، نزيد لها شويه زيت. الا كان درتي 500 غرام ديري 500 غرام فرينه، ديري غير لا مارغرين يعني يكفي عادي. ندخلوا لها مليح، نبسوها مليح هذيك الفرينه مع الزبده. تحكم هاد الكميه تخرج لي زوج. اونتر طون كنت قطعت البصل الصغير هذيك باش نديره لها في لافاغ تاعها. درت هذاك البصل الخلاب شويه زيت، لازم ندخلو مليح هذيك الزبده مع الفرينه. نكمل لها هذيك الكميه تاع الزيت تاع سي بون. انا حسيت بلي دخلت لها كاع هذيك الزبده. دونك درنا 700 غرام تاع الفرينه، زدنا لها 250 غرام تاع المارغرين وفنجان تاع لا موطارد، فنجان تاع الزيت. اللي حبت دير لا مواتي نص تقدر دير 550. يخرجوا لها دو كيش موين. اللي حبت دو كيش موين دير غير 500 غرام تاع الزبده بلوتو. اللي حبت تخرج لها كيس موين دير 500 غرام تاع فرينه ودير 250 غرام تاع الزبده. فوالا. دونك عندي الغرفه تاع خل نخلطها مع بالماء. الغرفه تاع خل نزيدها هنايا في الفرينه تاعي باش تخرج بزاف. مي لازم تنتبهوا تبداو ديروا الماء، فيغ اتونسيون باش ما تجيكمش باسكو لاكيش فوقا تجي مجاريه. بالعقل دخلوا لها الماء، ما نعجنوهاش باش تخرج تفتت، باش تخرج بخوستيون. انا حبيت يخرجوا لي دو كيش كبار، ما نديرهمش صغار باسكو ما تساعدنيش. نحب نديرهم كبار نربح الوقت وياكلوها فولونتي. فوالا. هاد المأكولات يحبوهم درتها دراري صغار والكبار. فوالا نعملوها نقسموها اون دو من الاول، من بعد نقسموها على زوج، نخليوها تريح لو طون نوجدو لافاص تاعنا و ميم طون نوجدو معاها ناكومبانييها بالبويون. اونتر طون نضربو لافاص تاعنا. ندير لها شويه فيونداشي. الا حبيت فيونداشي تقدر دير لها دجاج مفتات ولا واش حبت اختياري. تحب تخليها غير بالبصل وشنو لازم، ولا حبت تخليها غير بالبصل تكثر لها البصل تخرج بنينه كيف. نديرو لها شويه فلفل حل. نديرو لها سنينه توم. فوالا وحده تكفي. قطعت وفورت السلق تاعي باش مع لافان، باش مع الاخر كنت فورت وقطعت السلق تاعي باش
باش مع الاخر نزيدو لهاد خليه يتغلو. فوالا اونطخ طون هذاك راه يطيب نوجدو البوليون تاعنا. يلا واش ندير له لداخل. الوغ نديرو المهم كورجات قرعه وحده ماشي بزاف. زروديه، كابويه اللي يحب الكابويه. نزيد لها ولا عندك بلون بولي ديري لها بلون بولي. انا كانوا عندي دي زيسكالوب درت لها لي زيسكالوب. ندير لها الماء، ندير لها شويه زيت، فلفل كحل، فلفل كحل، وملح، ونخليها طيب. وعندي شويه عدس هذاك كوغاي هذاك الاحمر حنزيدو له لداخل. سي بون هاكلوك الطابخه الكامل ماشي سهله. نحيوها كاع بالمعلقه. نزيدو لها هذاك السلك باش ينشف. الوغ هذه اللي حبيت تزيد لها الزيتون تزيديها. انا حنزيدو برك من الفوق يعني اختياري الزيتون. تجيبني بالزيتون الخضر. هاي بعد ما طابت لا فاص تاعنا نحطوها دو كوتي. واش نوجدو اونطخ طون نوجدو لا بيشاميل. لا صوص بيشاميل واش نديرو لها فوالا نديرو ابري 60 غرام تاع الزبده. ندوبوها شويه على نار هاديه. فوالا عندنا هنايا ابري 60 غرام تاع هي ترفدنا شحال شاك نقولوا مغرفه ماشي مقببه مليح. نزيدها لهذيك الزبده تاعنا. فوالا هاوليك ندير لها الحليب. هنا عندي شويه زياده على ببخي 75 مليلتر تاع الحليب. نخلطو مليح. نزيد لها مغرفه كبيره تاع الفرماج. على بالنا توسكي على بالنا كل ما هو مخدوم بالسلق يحب الفرماج. انا بدلت لها يا البنات هذا باسكو جاني غامق على الاخر شويه تعبني كنت نخلط فيه. هذا جاني احسن. خيطو نحكم السنيوه تاعي ندهنها شويه نديرها ابان تاع الفرينه. لا ما ننساو لا بيشاميل تاعنا. اللي عندها هاد ليمون تحب ديرهم في هاد الصغار هذا يقعد اختياري. انا نديرهم في الكبار ما نكذبش عليكم ما عنديش الوقت ندير في هاد الصغار. فيكو حندير زوج كبار دونك لو كان نديرهم في الصغار قدامي يكفيني الوقت. تعرفوا امراه العامله هذه هي
ماشي ساهل. دوك نرفدوها بالعقل هكا، نحلو لها كاع باش نقدروا، باسكو تجي فريمون اون بات. هنا كي تواسلكم ماشي مشكل. لا اونتر طون شعلوا الفوغ تاعكم، تخليوه يسخن لما كاع نقلبوهم. نشوفوا كاين بزاف زياده نزيدوهم، وين كاين شتو بلي خصت لاباط ولا جات رقيقه بزاف. فوالا الشامل تاعي راهي قريب توجد. واش نديرو لها؟ نديرو لها الملح، ماشي بزاف باسكو لافاغ تاعنا كنا درنا لها الملح. شويه فلفل كحل. كيفاش تعرفوا لا البيشاميل تاعكم اللي طابت هكذا؟ ديروا لها هكا كي ما يعاودوش يولوا متاع طابت، ومن بعد نحكموا لافاغ تاعنا نخلطوها مع هذاك الخليط بالعقل بالعقل. فوالا هكايا. انا قلت لكم هاد الكميه تعطيني قيس 2 كيش كبار هادوما. نبداو نحيوها ونديرو وين نشوفو خص نحيو، وين زياده نديروه نقص. كان جات اون كيش صغيره تجيني سهله، مي هذه درتها شويه باش نربح الوقت. غيمارك عندي الثانيه لازم نوجدها تاني. نخليوها 5 دقائق هكا في الفرن. اللي حبت باش ما يطيحولهاش هادوما تقدر دير بابي كويسون. وانا ما نديرهاش بابي كويسون، دير لها بابي كويسون ودير لها يا اللوبيا يابسه يا بركوكس، واش عندك ما حاجه تستعمليه. وشنو نخليها غير باش ما يطيحولكش هاد الحواف. نخليوها 5 دقائق داخل الفرن. نخلطوها ونزيد في الثانيه. هادي شوفوا كي زدت ريحت بيان، عطاتني الطعم يعني مليح. الحق راهي تمشي، ما تلصقش. الاولى كانت ما ريحتش مليح. هذه شو كي ريحت بيان كيفاش راهي تمشي. ها تمشي بيان، تترفد فاسيلمون. هذيك ندير شويه تاع فرينه هذيك. بعد ما خليناها 5 مينوت في الفوغ، دوك نديرو لها لافاغ تاعها. نخليها في الكوتي. هادي مام دراري صغار نورمالمون يحبوها. بون انا ولادي يحبوها، ما نديرش عليكم. ابخي يفوت تعلموا تذوقوا ولادكم لي زيبينا، يعني سيري عندهم لي فيتامين. قلت لكم انا دائما نخلي الفطور لولادي، دونك ملي يصعدوا في الدار ياكلوا في الدار. مام بكري كي كانوا عند لا نوريس كانت ماكلتهم تبعهم، غير كي كانوا يروحوا لاكريش نو ما نكذبش في لاكريش. عندي شويه تاع لي كاخ، هذا بون يقعد اختياري. لي كاخ اختياري. عندي شويه زيتون نديرو هكا جوست من الفوق. فوالا راني درتلو لي كابر، درتلو شويه زيتون. دوك نزيد نرابيلو فرماج ونحطو في الفوق. الوغ هاد لو فرماج درتو في الدار اليوم، حنسييه هنايا. ولا قالوا لي مليح في الدار هاني نقول لكم راني نقول لكم الوصفه، ولا قالوا لي ماشي مليح هاني ما نقول لكمش الوصفه وما نزيدش نعاودها. هكا نشوفوه ولا داب ولا ما دابش. هانا
فوالا هكا دراري ياكلوا لي ليغوم. كشتو هذاك البويون فيه العدس، حنا ولادي ما يحبوش بزاف العدس، دوك نكلخلهم في البويون يحبوه. هذيك هي البنات بعد ما طابت لنا وتحمرت، ومعك نقسمها لكم نوريها لكم في صحن التقديم. هاوليك يا البنات بعد ما طاب البويون تاعي رحيتو، كنت زدتلو مغرفه كبيره تاع فخوماج ورحيتو مليح مليح، ومعك حطيتو في البول وواسيت عليه شويه معدنوس. وهايك لاكيش تاعنا في صحن التقديم. وما ندي نقول لكم غير نشهدكم ان شاء الله في الجنه، تبقاو على خير والى الملتقى.